السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم غنقدم لكم كيك بسكوي بالشوكولات كيجي روعه في المنظر وفي المذاق. كنتمنى تجربوه. ودابا غندوزو للمقادير وطريقه التحضير. غنحتاجو في المقادير 3 المعالق ديال الزبده، نص كاس من الكاكاو المول، ونصف كاس من السنيده، وسكر فاني بنكهه الفانيلا، 240 ملل ديال الماء. وبالنسبه للبسكوي غنحتاجو 600 غرام كي كتشوفوا معايا. كنفرتكوه بحال هذا الشكل. انا خليت هنا بسكوي صحيح باش نوريكم الشكل ديالو. دابا غناخدو كاسرول غنوضعو فيها سنيده مع الكاكاو مع سكر فاني، وغنوضعو فيها الماء، غنخلطو مزيان مع العناصر. وغنضيفو الزبده وغنديوها على نار متوسطه مع التحريك حتى الغليان. دابا غنوضعوها فوق النار وغنحركو مزيان. ما خصناش نتوقفوا على التحريك، ضروري نحركو مزيان وغنخليوه حتى يغلى مزيان ومن بعد نتلاقاو. كي كتشوفوا معايا هو بدا كيغلي، غنبقاو كنحركو فيه مزيان. مع التحريك شي 7 دقائق هكاك. دابا غنطفيو عليه البوطون وغنخليوه يبرد مزيان يدفى لينا، عاد نديروه فوق البسكوي. بعد ما كيبرد لينا الخليط مزيان كنوضعوه فوق البسكوي. دابا غندوزو باش نخلطو البسكوي ديالنا. بعد ما كنجمعوا الخليط ديالنا مزيان ديال البسكوي، غناخدو الزبده وغندهنو بها الاطار مزيان. من بعد غنفرشوا ليه ورق الزبده وغنوضعوا الخليط ديال الكيكه ديالنا. غنوضعوه غير بشوي بشوي
وغنبقاو هكا حتى نكملو الكيك ديالنا في المول. نتلاقاو من بعد ما كملنا الخليط ديال الكيك ديالنا في المول، وغنغطيوها بورق الزبده مزيان وندخلوها للثلاجه لمده ساعه. ونتلاقاو في التزيين. لتحضير صلصه الشوكولا غنحتاجو نصف كاس من الكاكاو المول، كاس ديال القهوه سريعه الذوبان، نص كاس ديال سنيده وسكر بنكهه الفانيلا، ملعقه ممتلئه ديال الزبده وملعقه ممتلئه من النشا وقطع من الشوكولا. غنبداو دابا في طريقه التحضير. غناخدو كاسرول غنوضعو فيها كاس ديال القهوه وغنوضعو فيه 3 المعالق او نصف كاس ديال سنيده، نص كاس من الكاكاو وفاني، وغنوضعو ملعقه ممتلئه تماما من النشا وغنحركو العناصر مزيان. بالنسبه للشوكولاط والزبده غنخليوهم حتى للاخير حتى يعقد لينا صلصه الشوكولاط، ومن بعد غنضيفوهم في الاخر. غنجيوهم فوق النار، غنوضعوه فوق النار على نار متوسطه مع التحريك، وغنتسناو عليه حتى يعقد مزيان. كي كتشوفوا معايا هاي بدات الصلصه كتعقد لينا. غنحيدوها من فوق النار، غنطفيو عليها النار وغنوضعو فيها ملعقه ديال الزبده وغنحركو مزيان حتى تذوب لينا الزبده. وغنضيفو عليها قطع الشوكولا الا توفرت عندكم، وغنحركو مزيان حتى يذوب لينا الشوكولاط. هاد الصلصه كتجي ممتازه، كتصلح لجميع الحلويات. بعد ما غيذوب لينا الشوكولاط مزيان غندخلوها للثلاجه حتى تبرد ونتلاقاو في طبق التقديم. بسم الله. بعد ما درنا لاصوص ديال الشوكولا غندخلوها دابا الثلاجه لمده ربع ساعه او ثلث ساعه، وغنتلاقاو في طبق التزيين. كي كتشوفوا معايا البنات هكا بغيت انا نزينها، وانتوما كيف بغيتو تزينوها. انا درت ليها فيرميسيل ديال الشوكولاط من الجناب، ودابا غناخد كاوكاو مهرمش او القرقاع مهرمش اللي بغيتو وغنستعملو في الجوانب ديالها. كي كتشوفوا معايا هذا هو الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا بارد بالشوكولا. دابا غندوزو باش
نوريكم. بسم الله. كي كتشوفوا معايا هكا كيجي الشكل ديالها، كيجي روعه في المنظر وفي المذاق. كنتمنى تجربوها. ما تنساوش تابوناو معايا في لاشين وديروا لايك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد في وصفة أخرى إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.